قريبا وحصريا على شاشة فرسان العراق. أحبتي المشاهدين، مرحبا بكم مرة ثانية. معنا الآن المنشد الحسيني، منشد الإحساس كما يسموه مشاهدينا الأعزاء، غسان الشامي. غسان، انتهت القطعة الأولى، انتهى التصوير ولا أكو تصوير بعد ثاني؟ الحمد لله انجزنا، يعني خلينا نقول هذا ال location الاول. زين. اللي هو النهاري. إيه. وبقى يعني بعد يجوز العصر ناخذ وقت الغروب وبعد اكو ليلي. طيب، خادم الحسين، محمد الدلفي مخرجنا العزيز، هذا تعاملك الأول وياه لو عندك تعامل مسبق؟ لا، هذا اول تعامل. أول تعامل؟ اول تعامل. طيب ان شاء الله. شلون شفت التعامل وياك؟ لا، جيد جدا. يعني محمد اول شيء هو صديقنا قبل ان يكون مخرج. وروحه شبابية، ويعني خلينا نقول يعني يغض النظر عن كثير من الامور، يعني اذا كانت اكو اخطاء او اكو فد مشاكل او فد امور تعرقل الشغل فيغض النظر عنها ويمشي الحال ان شاء الله. واحنا كنا هنا متعاونين، وهو عادة اذا تكون روح التعاون ونشتغل شغل جماعي اكيد راح نتوفق يعني الله وتطلع يوفقنا نتيجة وإياكم حلوة ان شاء الله. لكل خير وانتم موفقين ان شاء الله. الله يديمك. طيب، مشاهدينا واحبتنا الان يشاهدون ويتانون في الشيء من غسان، وهذه ايام شعبانيه، ايام افراح، نسمع شيء من أنا عندك؟ بخدمتكم، بس خادم انت الحسين. لو قايل لي شو هسه اقرا؟ بعدين مفاجاة، دائما المفاجاة تكون حلوة. اقرا مقطع صغير من فن الزمن لان هاي بس هي حافظها. فن الزمن لو يوم ياخذني منك، ياخذني منك، وعيوني حتى النوم يسألها عنك، يسألها عنك. فن الزمن لو يوم ياخذني منك، ياخذني منك، وعيوني حتى النوم يسألها عنك، يسألها عنك. احسنت واجيت يا منشدنا العزيز. مشاهدينا الاعزاء، ان شاء الله متواصلين وياكم في هذه الحلقة الخاصة من كواليس القصائد الحسينية، فكونوا معنا. مرحبا بكم مشاهدينا الاعزاء، مرة ثانية نلتقي بالمخرج الاستاذ محمد الدلفي. استاذنا العزيز، اليوم شلون كان وياك؟ يعني طبيعة العمل شلون كانت وياك اليوم؟ والله الحمد لله، يعني ماشي الحال يعني زين، ولو انه اكو يعني شوي الجو يعني متغير ما ثابت يعني. هو اريد اسالك انا عن الامطار اللي شمس صارت. شوي غيم شوية مطر، يعني الجو ما ثابت، يعني اكو صعوبة بعض الشيء، بس الحمد لله والشكر قدرنا نتجاوزها وطلع الشغل حلو. يعني ان شاء الله المنشدين عملهم ماشي لو اكو تاجيل؟ لا لا أكو لا كذا؟ لا لا، ماكو ماشي؟ شيء، ماكو إشكال، مو؟ ماشي الحال. كتصوير، احنا كإخراج. نشتغل يعني تحت اي ظرف، يعني ماشي الشغل، يعني ما يتوقف. إيه، مو هذا انت ما حاسب حساب الامطار والكذا؟ لا ما لا، حاسب مو حساب. احنا عندنا بدائل، يعني نقدر نشتغل يعني. الحمد لله. الحمد طيب، لله. منشدينا واخوتنا الرواديد، اكو شيء مميز باحد شفته او قصيدة مميزة؟ والله هم أداء الشباب مميز يعني؟ كلهم حلوين يعني، وكلهم مميزين يعني كلهم حلوين. ما حد يعني ما عجبك؟ لا، ماكو فرق، ماكو؟ كلهم حلوين بالضبط. طيب، ان شاء الله جولتنا اليوم نهائية لو عندك بعد اكو تصوير؟ لا يعني ان شاء اليوم الله، ينتهي؟ لا ان شاء الله اكو بعد تصوير إن شاء الله. مستمر التصوير؟ مستمر التصوير ان شاء الله. لجمهور القناة، جمهور قناة فرسان العراق. نوعدهم انه ان شاء الله راح تكون اعمال جديدة ومميزة ان شاء الله على الاعمال البقية، ونقول لهم انتظرونا ان شاء الله بداية شهر شعبان، ان شاء الله راح يشوفون كل الاعمال. احسنت. مشاهدينا الاكارم، ان شاء الله متواصلين وياكم في هذه الحلقة المميزة من كواليس القصائد الحسينية التي ستعرض ان شاء الله على قناة فرسان العراق الفضائية، فكونوا معنا.